حضرتكم من أنشط الوزراء اليوم بالحكومة، وفي شغلة كمان بيضوي عليها إنه حضرتك معالي وزير الصحة من أصغر وزير بالحكومة الحالية. أنا وياه ما أصغر اثنين، بس بعد وزير الصحة أصغر، يعني حضرتك مستعد تكشف عن عمرك؟ ايش؟ ما مواليد 89، عمري 36 سنة فقط معالي وزير الصحة، الناس بتفكرك أكثر من هيك. يعني بس الوزارة كبرتنا شي 10 برياحة. مسؤولية كثير كبيرة. الله يسلمك. يعطيكم ألف عافية. كمان وزير الإعلام اللي نحن كمان بنفتخر فيه كإعلاميين بوجودك بهيدي الوزارة كمان. أنا برضه سبقني مع الوزير بكم سنة، يعني بعده شاب أكثر. لا عزيز، أنا مواليد 76. كمان صغير. حلو هيك الدم الجديد. بس على كل حال نحن مش بس بالعمر متقاربين، متقاربين كمان بالتوجه وبالمنهجية، والتنسيق قائم بيناتنا على أفضل ما يرام. كتر خير الله. حتى قلتوا بالجلسات الحكومية بتقعدوا حد بعض. هي بسابة نحن جيران وبالجلسة جيران. هن بيقعدون حسب العمر يعني عمليا، لأنه عمر أصغر وزيرين. يعطيكم ألف عافية.